أرحب بكم أصدقائي من جديد، ونتابع مع بعض 5 فقرات جديدة. Hello my friends, I welcome you again and we will follow up with some 5 new paragraphs. المعلومة الأولى برقم 404 وهي البحث عن النص الموجود في الجدول وتلوين الخلية التي تتوافق مع هذا النص. The first information with the number 404 is to search for the text in the table and color the cell that corresponds to this text. المعلومة الثانية برقم 403 وهي تنفيذ أمر إنشاء ملف وورد جديد، نسخ محتويات ورقة الإكسل إلى الورد، حفظ ملف الورد وتغيير اسمه بنفس توقيت الحفظ. The second information, number 403, is to implement the command to create a new Word file. Copy the contents of the Excel sheet to Word. Save the Word file and change its name at the same time as the save. المعلومة الثالثة برقم 400 وهي معرفة رقم الأحرف الموجودة في لوحة المفاتيح. The third information with the number 400 is knowing the number of characters on the keyboard. المعلومة الرابعة برقم 392 وهي نسخ من الإكسل إلى الورد ولصقها كارتباط. The fourth information, number 392, which is copied from Excel to Word and pasted as a link. المعلومة الخامسة برقم 393 وهي نسخ كل أوراق الإكسل إلى الورد ولصقها كارتباط. The fifth information, numbered 393, is to copy all the Excel sheets to the Word and paste it as a link. نتابع مع بعض أصدقائي الفقرات ال5 لليوم مع شرح تفصيلي لكل فقرة. We are following with some of my friends the 5 paragraphs today, with a detailed explanation of each paragraph. المعلومة الأولى برقم 404 وهي البحث عن النص الموجود في الجدول وتلوين الخلية التي تتوافق مع هذا النص. The first information with the number 404 is to search for the text in the table and color the cell that corresponds to this text. إذا لدينا جدول وهذا الجدول فيه بيانات ونحن طلبنا عمليات البحث، كتبنا كلمة موجودة وهذه البيانات تتلون ويتم عرض الناتج أنه تم إيجاد 2 من جان الموجود. كيف تم ذلك؟ لدينا متغير الأول يعطي المجال، متغير ثاني يعطي رقم، متغير ثالث يأخذ احتمالات عدة. الذي يأخذ احتمالات عدة المتغير الثالث نضمه مع أداة إدخال. هذه الأداة تدخل في صندوق الإدخال ويتم عملية البحث في كل المجال الموجود في هذه الورقة. هذا المجال تبحث عنه إذا توافق الجيم الخلية الأولى مع السين مع السي التي تم إدخالها من قبل المستخدم، فإذا الناتج مكان ما هو موجود يتلون بخلفية خضراء، والآي تزاد 1 فإذا تأخذ الخلفية الثانية والثالثة والرابعة، وفي الأخير الآي هي التي تحسب كم مرة تم التلوين.
ويكتب أنه تم البحث على 2 أو 3 من هذه الأرقام. المعلومة الثانية برقم 403 وهي تنفيذ أمر إنشاء ملف وورد جديد، نسخ محتويات ورقة الإكسل إلى الورد، حفظ ملف الورد وتغيير اسمه بنفس توقيت الحفظ. The second information, number 403, is to implement the command to create a new Word file. Copy the contents of the Excel sheet to Word. Save the Word file and change its name at the same time as the save. ننشئ ملف وورد عن طريق أوامر ملف إكسل. لدينا 3 ملفات 201 201 شقة 2 201 شقة. تنفيذ أوامر 201 هي عبارة عن فتح ملف وورد وتسجيل كلمة في الوسط بفونت معين. إغلاق هذا الملف لنرى ما هو البرمجة. البرمجة يوجد متغير ليفتح ملف وورد، ويوجد متغير ثاني ليأخذ رقم، ويوجد متغير للتحكم بملف. الآن لويز تقول ملف الوورد يكون مرئي فعال، نضيف ملف جديد، نتحكم بخصائص أن الكتابة تكون في الوسط، ويكون غامق وحجمه 14، ويسجل كلمة تانكي. تنفذ اللون الغامق وينفذ الفونت إلى حجم 11 في السطر الثاني، إلى أن نصل إلى نهاية ملف الوورد. الأسطر الوورد إلا طرف اليسار في البداية، وتنتهي البرمجة. فإذا ما قمنا به قبل قليل هو ملف وورد يسجل في وسطه كلمة thank you بحجم 14 ويكون بورد. أما البرمجة الموجودة في 201.2 مختلفة قليلا عن البرمجة التي رأيناها قبل قليل. الفرق بينها جميع هذه الأسطر متشابهة إلى أن نصل هنا، حيث أنه يأخذ ما هو موجود في ملف الإكسل، المجال كله مكتوب، وينسخه في ملف الوورد الجديد. هذه الخطوة الأولى. أما الخطوة الثانية هو يحفظ باسم ملف الوورد بنفس الامتداد ونفس المستخدم وبمكان ديسكتوب ضمن المجلد MDR. يتم حفظ بتاريخ اليوم وبتنسيق مع الساعة والثواني على امتداد دوس حديث. يحفظ باسم ويغلق وتنتهي البرمجة وتتفرغ الذاكرة من وجهد ومن إمكانية فتح ملف. لنرى التنفيذ كيف يكون. الآن يتم نسخ إغلاق. لم نلاحظ النسخ والإغلاق، إنما لاحظنا تنفيذ الأوامر. إنها عبارة عن ملف إكسل فارغ لم يحدث بيانات جديدة لأنه غير مسجل، لأننا ننفذ في ملف 201. الآن سوف ننفذ البرمجة في 202. لنرى الآن ملف الإكسل يقوم بعملية النسخ والنسخ للبيانات ويغلق. فإذا هذه البيانات القديمة تحذف، الحديثة ظهرت باسم MDR بتاريخ اليوم والتوقيت والثاني، ولها نفس البيانات الموجودة في ملف 201. أما البرمجة الثالثة التي أيضا لها بيانات لكن الأسطر البرمجية مختلفة، هذه هي البرمجة الثالثة. لنرى أنها تتحسس بإصدار الملف الوورد
له إصدار قديم وإصدار جديد. هذه البيانات كلها متشابهة، عملية النسخ والنسخ. إلى أن نصل إلى هنا يتحسس إذا الإصدار أصغر أو يساوي 11 يحفظ بالامتداد القديم، وإذا الإصدار غير ذلك يحفظ بالامتداد الحديث. فإذا نحن الآن سوف نتحسس ثم يتم عملية الحفظ الدقيق والسري، ونلاحظ هذا المتغير هو الذي سوف نختار الأول أو الثاني منه. وإذا كان من الأول يبقى save as name أما save as to save as. تختلف البرمجيات بين الإصدار القديم والإصدار الحديث. لنرى ما سوف يتم. الآن يتم عملية النسخ من الإكسل إلى الورد ونغلق. تم النسخ على الإصدار الحديث وانتهت البرمجة. البرمجة جدا مفيدة. المعلومة الثالثة برقم 400 وهي معرفة رقم الأحرف الموجودة في لوحة المفاتيح. The third information with the number 400 is knowing the number of characters on the keyboard. نحن الآن تم وضع رقم برمجي لكل هذه الرموز التي ترونها. بدأنا الآن في الأحرف الأجنبية الإنجليزية ورقمها، والآن في 145. كل هذه الرموز موجودة ضمن الأحرف العربية، ضمن الكمبيوتر، ضمن لوحة بحث. وهذه إمكانيات للغة السعودية. 255 محرف، 255 رقم لكي نضعها في الكمبيوتر. كيف تمت برمجة هذه الرموز مع هذه الأرقام؟ نراها هنا. نحن أعطينا لمتغير رقم وطلبنا إنشاء ورقة جديدة من الإكسل، وبدأنا بحلقة تقول I تساوي 0 إلى 255، ونقول أن الخلية الأولى تساوي قيمة I التي هي هنا. تم تسجيل رقم 1 هنا. ثم قلنا الخلية المجاورة لها قيمتها تساوي CHRI. CHRI معناها أعطيني الرمز الخاص بهذا الرقم. المعلومة الرابعة برقم 392 وهي نسخ من الإكسل إلى الورد ولصقها كارتباط. The fourth information, number 392, which is copied from Excel to Word and pasted as a link. اليوم سوف نتخاطب بين ملف الإكسل وملف وورد، ملف الكتاب. نستطيع أن نأخذ مجال أو نحدد مجال من ملف الإكسل وننسخ هذا المجال ونضعه في ملف وورد جديد مكانه في السي ضمن مجلد جي. فإذا نحن برمجيا إذا طلب التنفيذ الآن ننفذ، نلاحظ سوف يظهر لنا ملف وورد بالاسم AAA، محتوى هو الجدول. فإذا هذا هو محتوى. ما هي الأسطر البرمجية الذي تمت؟ الأسطر البرمجي هو متغير يدخل فيه إنشاء ملف وورد، ثم نقول له أن يظهر لنا هذا الملف، ثم نقول له إضافة ملف وورد جديد، ونذهب إلى شيت 1 في الإكسل، نحدد A1 لدي 5 كوبي، ننسخ هذا
المجال ونذهب بالتحديد ونلصقه في الملف الذي تم إنشاءه، هذا الملف الذي له المتغير. فإذا هنا تم اللصق، الجدول الذي أتى من الإكسل، وهذه المتغيرات يجب أن نضعها. أما في النهاية يطلب save as، يطلب حفظ ملف يحفظ في المكان المحدد ويغلق الملف. المعلومة الخامسة برقم 393، وهي نسخ كل أوراق الإكسل إلى الورد ولصقها كارتباط. The fifth information, numbered 393, is to copy all the Excel sheets to the Word and paste it as a link. يوم أمس نحن نريد كل الأوراق الموجودة في ملف الإكسل أن تنسخ نسخ ارتباط إلى ملف وورد. نحن الآن لدينا 3 أوراق، هذه ال3 أوراق سوف تنسخ إلى الملف الجديد الذي سوف ننشئه. نلاحظ البرمجة وتنفيذها، يتم إنشاء المجلد ويتم إنشاء الملف ويغلق الملف. عندما يطلب فتحه نرى وجود تنسيق البيانات. طبعا تنسيق الورد ليس صحيحا بشكل كافي. عندما نحدد ونغير بيانات موجودة نلاحظ أنها تغيرت بشكل مباشر تتغير البيانات لأنها لصق ارتباط. فإذا هذه هي البرمجة لنرى الأسطر البرمجية متغير لكي يتم من خلال فتح ملف وورد، ومتغير آخر لكي نتجول ضمن أوراق ملف الإكسل. وهنا يطلب أن يكون الملف مرئيا، وهنا يطلب إضافة ملف وورد جديد، وهنا الحلقة تقول كل الأوراق الموجودة في ملف الإكسل تؤخذ المجال من A إلى C5 كوبي وتذهب وتنسخ في الوورد ضمن الخصائص المسجلة. ونقوم بالملف الورقة الثانية الورقة الثالثة. عندما ننتهي من النسخ والنسخ الارتباط نقوم بحفظ هذا الملف في المكان المعين وثم نغلق ملف. أشكر متابعتكم أصدقائي، أرجو أن تكون هذه المعلومات مفيدة لكم. نلتقي في الأسبوع القادم إن شاء الله. Thank you for following, my friends. I hope this information is useful to you. We will meet next week, God willing.